ها عمه. ها سجاد حبوب، اخذ هاي البصمة واخذ السيارة، اغسلها، نظفها وجيبها لي، اريد اطلع شوي افتر بيها واجي. عند السيارة؟ شاشماني. يا كفلت. بنتي كتفلتني. ها. احسن من امك. والله والنعم. ها شلون شحال بالك؟ ها شلون؟ السيارة. ها شاشماني. منيلك؟ شماني ميلي. والله انت جوز ما عنده سنون. شماني ما عنده سنون، خاب شوف هاي حتى ابتسامة مسويه. لا. ما فدوه. هي شنو بوقتي من؟ اسم الله، انا ما ابوك. سيارة. انا ما شنو الحكي هذا يما؟ شنو بوقتين؟ كان شنو منين؟ المرة الله رزقها اشترى السيارة وسوت اسنان ابتسامة، شنو المشكلة؟ سوت شماني حبوب احسن منك. يو جاي تطلعين بيها هي وتفترين. اقطع وافتر شلون؟ ها. حتى الكل اقول لك خيا باعي، احنا خوات وصاحبه. ايه. خلينا نصاحب هي ونرجع طمع مثل مبين، الأول. حتى فمك بيها مبينة مبينة. مبينة. تفترين معنا وتفترين. شوف السجاد، هاي المرة تغيظني. ايه. تروح تجيب لي نفس ما هي جابت. حبني الفلوس. إيه والله هاي مشكلته. انا اليوم اريد سيارة قلب الدنيا، جا هي تشتري وانا لا. هي امكانية صايرة.